السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي نحاولو نديرو تصحيح ديال الاختبار الكتابي ديال المكتب الوطني للكهرباء، تخصص الإلكتروميكانيك، تكنيسيان سبيسياليزي في الإلكتروميكانيك برومو 2018. غنبداو على بركة الله. هنايا عندنا قالولنا ايدونتيفي لو سامبول ديزينيون ان ريسك إلكتريك، يعني نتوما تقلبوا هادوك لي سامبول لي سامبول ديال ان ريسك الكتريك غتلقاو هذا. هنايا عاوتاني قالولنا في هاد لا كيسيون قالولنا كيل اي لو تيب دو ديجانكتور بيرميتون d'assurer la protection d'installation électrique dans une salle de conférence، يعني فواحد لاصال ديال الاجتماعات. يعني هنا عندنا ديجانكتور مانيتوتيرميك، disjoncteur différentiel moyen sensibilité ou la disjoncteur différentiel haute sensibilité. Donc on a la réponse اللي هي moyen sensibilité، حيت ال haute sensibilité كدار في بحال لي ستاسيون دو بومباج بحال هكاك. هنايا عاوتاني قالولنا les appareils électriques sont classés en fonction de leur protection contre les chocs électriques. Parmi les trois propositions suivantes, laquelle présente la plus forte protection liée appareil de classe 2. هنايا عاوتاني الإخوان قالولنا quelle est la valeur des condensateurs permettant d'avoir un facteur de puissance unitaire dans ces installations. يعني هنا انطلاقا لا غولاسيون عندنا هنا واحد لا غولاسيون باش نلقاو هاد لو كوندونساتور سي est égal équivalent la puissance réactive على 3 I au carré fois oméga اللي هي 2P F. دونك حنا هنايا غنهزو هاد لا puissance réactive توتال اللي هي هادي، حيت هادي هنايا هاد لا puissance réactive نتاع هاد لا شارج، يعني عندنا هنا واحد لا شارج ريزيستيف. دونك لا شارج ريزيستيف كتعطينا سينوس زيرو اللي هو زيرو، دونك هنا نيت لا بويسونس رياكتيف كتساوي زيرو. دونك هنا شنو غنديرو؟ غنديرو هاد 40 كيلووات على 3 مضروبة في 380 او كاري مضروبة في 2 مضروبة في بي مضروبة في 50، غادي نلقاو 292 ميكروفاراد. دونك هنايا عاوتاني فهاد لا كيسيون شنو قالولنا identifier l'allure de courant d'une charge non linéaire. دونك هذا عندنا هنا هاد لو كورون ماشي لينيير، دونك بانه هنا كيتعطى سو فورم كاري، دونك هذا هو اللي نو لينيير. هنايا عاوتاني قالولنا اون ريجيم بيرمانونت l'intensité de courant I peut s'exprimer اللي هي هادي. هنايا عاوتاني لا طونسيون في اي ماكس est égal à في اي ماكس شنو كتساوي لنا؟ يعني هو هذه هي في اي ماكس اللي هي 15. المهم الاخوان كنحاول نجي نزرب حيت من بعد غدا ان شاء الله عندكم تدواز. كنحاول نجي ندير هذا الفيديو دابا باش تجيو تستافدوا صح. هنايا عاوتاني قالوا لنا كيل اي لا ديستانس ريكوموندي ا adopter entre les points de fixation d'un conduite ECTA اللي هي 0,8 مي 0,33 هي ديال سوبل ديال كوندويت سوبل، هادي ديال ريجيد. هنايا عاوتاني قالولنا في هاد دوني لا سينيفيكاسيون دو تيتر d'habilitation électrique basse tension de T sous tension، يعني هنا sous tension هاد دو يعني هي charge travaux d'ordre électrique. دونك هنايا شنو عندنا؟ يعني ماشي هي نيطواياج ماشي هي voisinage، donc اللي هي électricien habilité au travail sur des équipements sous tension. ديال لا ريبونس صحيحة. هنايا عاوتاني عطاونا كيل اي لو موديلو دو كونتور ا باسكول سي دوسو. دونك هنايا عندنا ثلاثة لي باسكول اللي هي زعما ديك جوج
أس 3 اللي هي 8. مي حنا عندنا هنا هاد البور اللي هو خرج لنا الزيرو اللي قاع دوك لي زونطري، يعني 0 1 2 اللي هي 0 اللي هي موديلو 8. دونك ناقص ديك الجوج اللي هي كتعطينا موديلو 6. هنايا عاوتاني قالولنا كيل اي ليكواسيون دو لا سورتي اف. نمشيو معاهم. هنايا عندنا اكس بار، اكس بار. هنايا عندنا زد بار، زد بار. نجيو عاود لهنايا. هنايا عاوتاني شنو عندنا ايكغيك. هنايا عندنا زد. هنايا عاوتاني شنو عندنا هنا ايكغيك بار. هنايا عاوتاني عندنا زد بار. دونك هنا حد الان عندنا شنو عندنا اكس فوا زد بار ياك. عندنا عاوتاني إيكغيك و زد. عندنا إيكغيك فوا زد. عندنا عاوتاني إيكغيك بار و زد بار. كنجيو لهاد الموديلو اللي هو ديال بلس ديال زائد هذا زائد هذا. دونك اف اشنو كتساوي لنا؟ فين هي لا ريبونس صحيحة اللي هي هاد الثانية. هنايا عاوتاني قالولنا كيل سون لي زابليكاسيون تيبيك دو موتور سيري. يعني حنا كيف ما كنعرفو هاد الموتور سيري اللي هو واحد الموتور يونيفرسيل اللي يمكننا نخدموه في لي سونتر دو برودكسيون ديال لينيرجي. دونك اللي هي دومين دو برودكسيون دينيرجي الكتريك. هنايا عاوتاني قالولنا كومون فيغ فاريي لا فريكونس دو روتاسيون دان موتور ديس اللي هي ديريكت ايمون بيرمانونت اللي هي لا طونسيون. هنا قالولنا qu'il est le dispositif permettant de créer un champ magnétique tournant. يعني خصنا البوبين، يعني حنا عندنا ديما البوبين فيكس ماشي او موفمون دو روتاسيون او موفمون دو روتاسيون على الروتور هذاك. دونك حنا عندنا بوبين فيكس بوركوي با ان كورون كونتيني. هنايا عاوتاني قالولنا ان alternateur hexapolaire produit un réseau triphasé de 100 volts 60 Hz. Quelle est la vitesse d'entraînement de rotor? Maintenant, la vitesse N est égale F على P. وحنا هنا عندنا hexapolaire اللي هي 3. دونك تساوي 3. هنا عندنا 60 فوا 60. حذاري هنا راه 60 هرز اللي عطاو. كتحسبو 60 فوا 60 على 3 كتلقاو 1200. دونك 1200 tours par minute. هنا عاوتاني قالولنا pourquoi le moteur asynchrone à vide consomme-t-il la puissance réactive. راه قالولنا هنا à vide يعني à vide ما كتلقاش لي بيرت جول ديال الروتور مي كتلقى لي بيرت جول ديال ستاتور. دونك pour produire des pertes جول. هنايا عاوتاني في هاد لا كيسيون شنو قالولنا un moteur triphasé est alimenté par un réseau triphasé de fréquence 50 Hz à l'arrêt sans glissement est égal à l'arrêt. يعني المهم في l'arrêt راه اوتوماتيكمون غليسمون كتلقاه كيساوي 0. هنا عاوتاني قالولنا هاد identifie la nature de convertisseur C reliant le moteur au réseau. يعني هنا كيف ما كنشوفو هنا عندنا موتور كونتيني. دونك ما غاديش يكون لوندولير ولا سيكلو كونفرتيسور بانهم حيت هما كيعطيونا التيرناتيف في السورسي وهنا عندنا الكونتيني. دونك انطلاقا من هذا الكونفرتيسور هنا كنشوفو السي. دونك هنا عندنا ريدريسور كوموندي. هنايا عاوتاني عندنا كيل اي ليكواسيون داكتيفاسيون دو ليتاب دو رونغ ان. يعني خاصنا نشوفو ديك ليتاب الاولى واش تفاليدات زائد هاديك ليتاب ديالها نيت. يعني المهم فوا نيت ليتاب فوا المهم كنشوفو ليتاب الاولى واش تاكتيفات زائد لا ترانزيسيون واش هي فغي
زائد ديك ليطاب ديالها. عاد كنشوفو ليطاب بار نتاع لا بروشين اللي هي هادي. دونك لا ريبونس صح هي هادي. هنا عاوتاني انطلاقا في هاد لو شيما سي دوسو ريبريزونت، يعني شنو كي ريبريزونتي لنا؟ كيبريزونتي لنا ان بروسيدي دو ريغولاسيون دو تمبيراتور. هنايا عاوتاني عندنا هاد لافان cycle, ce symbole représente une vanne de régulation. هنايا عاوتاني عندنا قالولنا sur le schéma ci-dessous on désire régler la vitesse de rotation de virage de ampère. On utilise هذا شنو كيتسمى اللي هو un limiteur de débit unidirectionnel. داكوغ. يعني انطلاقا من الصورة هنايا شكون هذا؟ هادي كتسمى ترونسباريت. هذا عاوتاني شنو كيتسمى الكومباراتور. هنا قالولنا لو شونجمون دار رولمون دو لاربر دان موتور الكتريك تو لي 5. هنا بما انهم ذكرولنا لو طون دونك اوتوماتيكمون سيستيم. هنايا عاوتاني لي زاجوستومون، يعني قالولنا هنا اش من اجوستومون. كنشوفو بان كنهزو هاد لو ماكس ديال لا ليزاج ناقص ديال المين ديال العبر اللي هو 54 ناقص 90 اللي هي زائد اللي هي 144. هذا هو ليكار سوبيريور. عندنا عاوتاني هنايا كنهزو هاد المين ناقص الماكس ديال العبر اللي هي 36، وكنلقاو بان هادو سوبيريور à 0. دونك هنا اجوستومون افيك جو. هنايا عاوتاني عندنا قالولنا كيل اي لو تيب دو جو illustré par la figure. يعني كيف ما كنشوفو بان هاد لو جو هذا راه راديال، ولكن او ميم طون راه جو باراليل، يعني هو راه ماشي اون باراليل. داكوغ. يعني هنا كنديرو بانه جو، يعني هنا راه كيقصدو انهما لا لينيومون. دونك هنا المهم انطلاقا من هاد الصورة هادي راه كيقصدو لا لينيومون، يعني ماشي شي جو راديال ولا شي حاجة. دونك هنا جو دو باراليل، ولكن هنا جو بما انه جو يعني هو راه جو راديال. ايدونتيفي لو تيب دو كوبلومون ريبريزونت، يعني انطلاقا من هاد الصورة هادي يعني خصكم تشوفو ضروري هادوك لي تيب كاينين دا كوبلومون اللي كاين ريجيد مع الاستيك. يعني الاستيك باش كنعرفوه كنلقاو هنا واحد بلاستيكا ولا المهم واحد الكاوتشويه اللي هي هادي. دونك هنا اكوبلومون الاستيك. هنا عاوتاني لو سيستيم شيماتيزي سي دوسو ايت ان سيستيم دو ترانسفورماسيون دو موفمون. يعني هنا كنشوفو واحد لاكام ا ديسك ايغالي. هنايا عاوتاني عندنا كنحاول نزرب باش ما نطولش في لا فيديوهات. يعني هنا عندنا قالولنا ديتيرميني لا فيتاس دو سورسي نتاع الريغولاتور. يعني كنهزو زد 1 على زد 2 زد 3 على زد 4 وزد 5 على زد 7. علاش ما كنهزوش هادي؟ حيت هادي راه غادي نختزلو بها. دونك كنهزو زد 5 على زد 7 وزد 8 على زد 9. غنحبس شويه الفيديو باش نجي باش ما نطولش في لا فيديو. كيف ما كتشوفوا الاخوان ها هي دي. دابا حاليا هنا عندنا زد 1 على زد 2 زد 3 على زد 4 زد 5 على زد 6 زد 8 على زد 9. يعني حنا هنا غنهزو هادو كنحاولوا نهزو بلا كالكول. كنديرو زد 1 اللي هي 32 مضروبه فاش في الزد 3 كيف ما قلنا انطلاقا من هنايا. زد 3 شحال كتساوي لنا؟ زد 3 18 مضروبة زد 5 فين زد 5 22 مضروبة في زد 8. زد 8 شحال كتساوي؟ 17 على زد 2 اللي كتساوي لنا 40 مضروبة في زد 4 اللي كتساوي لنا 72
مضروبة في الزيد سات، الزيد سات اللي كتساوي 30، مضروبة في الزيد ناف، الزيد ناف اللي كتساوي لنا 34. هنايا شحال كنلقاو صفر. هذا في لو رابور دو ترانسفورماسيون 0.73. دونك حنا هنا عندنا بان ان اللي هو كيتسمى لو رابور ان اس على ان او. شنو بغينا حنا هنا؟ بغينا ولا المهم كتسمى ان نف كيف ما سماوها هما هنايا، ان نف على ان ان دونك حنا ان نف كيفي ان اف كتساوي ام فوا ان اللي هي هاد 0.073 مضروبة في هاد لا فيتاس ديال ان اللي هي في 1500 اللي كتساوي لنا شحال؟ 110 اللي هي هادي 110 متر بار مينوت. وشكرا. وحنا صحينا الكونكور ديال لوينو بالنسبة لا سبيسياليتي تكنيسيان سبيسياليزي في الالكتروميكانيك ديال 2018. وشكرا.